السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. كما راكم تشوفوا خاوتي، ستيف لايف كان مع فوبيا لايف، وبدات المشاكل بين ستيف وسهام الجابونية، تخلطت بيناتهم. سينيور ولا؟ المهم ما نطولش عليكم، ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يلحقكم كل ما هو جديد. نقش انت بروحك، نقش روح شوف ديك. ستيف، واش فوبيا؟ واش يا ستيف، واش بيك ستيف؟ انا حاسب لي كاين مشكل، واش كاين؟ دوك نضرب حتشوني يماك نقص. oui سينيور. سينيور ولا؟ نوض شوف نقش انت بروحك، نقش روح شوف ديك. ستيف، دوك يا اخو، دوك. ما تقلقوش يا اخو، ما تقلقش يا اخو، غير éviter. ال live دوك نعاود، دوك نعيط لك. هنا بصح ما تقلقش خو، ما تقلق، لا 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 لا. ابك تلفت ليك شنو نهبط live يا ربك. ستيف استغفر، انتيك ما كاين والو، دقيق قبل ما تن ربي غير تلفت ليك اش نحي live parce que راك مقلق، parce que ال stress والقلق بزاف. كاش نهبط هذيك المدوره الفوقانيه. ايوا اسحاق ومن بعد صاحبي ربي يحفظك. صح، ما تقلقش خويا، من صحيح صحيح.